مستمعين لازلتوا مع الفنان عمري بن المعلم. أما هذه الأغنية من كلمات الشاعر بندر ابن أحمد بن راشد الزنيمي، شكوى البحر القصيد حميد بن دية، وعاش الزنيمي وعاش الشباب وعاش بن دية. اشتي لبودية من اللي منه محتار، ولا جيتني علومه وترى الحال بارية، قطع باتصاله عني وقطع الاخبار، نحى في ديار قاطع رسالة فيها. تبري عن الخاطر على كدار، اليوم نطق هذاتك حلوة معانيها، ملتني هواها ميجسر على بشار، علشانها أعلم بالحروب وطواريها. سنعها مولع نار، وانا نار حربي داخل القلب صليها، نبي نزورها لو نخسر المال والاعمار، ونفخر بشر واخوتك يوم خاويها. تشيف لك بخافية الأسرار، يفارس شجيع وخوتك نفتخر فيها، النور الوليف اللي منه ذا يجوى الأمرار، وترتاح روحك بعدها الهم طويل. وهذا الرد من الشاعر حميد بن دية على بندر ابن أحمد بن راشد الزنيمي، وعاش الشباب عاشوا. جاء من بعيد الدار، من اللي قطع عنها
صلاح رزيها. أنا بعد الدموع لاحت بروق معها مطار وعند الهبايب يوم تصفج دواريها. تخلى عنه لو صار مهما صار طلبته لبيها. نزور على كل وزار جوية بالفكسار دروب الوحل ما همتا يوم يمشيها. جهلان والمسفار يلوفق عور السام داره يمسيها. يا ابو احمد زوره يا لو دونها الاخطار علشان خوه مثل خوتك نشريها. تسترب اللي فيه غنيت بالاشعار يا لولاه ما غنيت والحال تشتيها. هلا بالخوي اللي شجاب بعيد الدار من اللي قطع عنا اتصاله رجل